اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد ولما طلب الحمد شهران الأشهر يقول المرضية ويقول المدينة الشريفة على رواه أبو عبد الله وقال قد استوى بإخوان البنيان من الطوافة النجرية وما تصابوا شهرا سكرا يأمون صفه وشكوى حاضرة الله ليلة رأي مولود ياسية مريم نساء من الحاضرة القدسية وقال الأحاديث ومرابته صلى الله عليه وسلم نور يطلع على السلام يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك তুমি أشرق البدر علينا من ثنيات الوداع والشكر علينا مدار الله إلهي يا نبي তোমার সব